وحدة من أجلهم. احكي لي يا طيور المساء، احكي لي رفيفا أو غناء عن دموع أطفال وناس في انشغال، عن قلوب تشكي العناء. احكي لي يا نجوم السماء، احكي لي عن أمي، بلاد الضياء. أشكرك من أعماق قلبي على ما فعلته من أجلي. قريبا سأتزوج وسأصير أما مثلك. أعدك بأنني سأحب ابنتي تماما كما كنت تحبينني. سأهتم بها وسأرعاها ولا ندعها تحتاج إلى شيء، وسأبقي الشعلة التي أضأتها متقدة طالما حييت. يا لك من أم رائعة جدا. أتذكر جيدا عندما كانت تقول لي: أنت أغلى ما في هذه الدنيا على قلبي يا ابنتي.